2008، 2008. 2008. اساور، شو احس مرتبكه يعني؟ لا، هيك اني. طبيعي؟ حلو. اساور، شنو، طالبة مدرسه؟ اي، خامس وتاركه، خامس ابتدائي، لا، ابتدائي. ابتدائي. ايش عجب ترى؟ ظروف. ظروف، يعني ما حاولت تتجاوزين هذه الظروف، تكملين دراسة؟ ولا يعني مثلا ما راح ترجعين ابد الدراسة؟ لا، لان هم اهلي ما يقبلون يعني ارجع. اهلك ما يقبلون الدراسة؟ اي، ما يقبلون ارجع. ليش عجب؟ هيك يقول كبرتي وناس دواية. يعني اليوم الدراسة حلوة، الانسان حلو يوصل طموحه والحلمه، مو صح؟ هم بعد هذول. يعني سبب اهلك؟ عاد تعرفين تقرين تكتبين؟ زين، ما اكبر تزوجتي، شلون راح تعلمين اولادك؟ اعرف، يعني اتعلم بالبيت اني، يعني مو المدرسة، اتعلم.